شوفي هذا كي جاني، واش كتهضري مني؟ تكون حماقيتي ولا شنو؟ واش خرجه مع باباك ولا خرجه مع الحبيب ديالك؟ راه ما عنديش اللوان بزاف، وراك عارفه بابا كي داير. وانا علاش كاينه؟ غير باش نعاونكم على الحبيبه ديالي. هانا جبت لك احسن كسوه عندي في البلاكار. واو شحال غزاله. امل قولي لي كي جاتني. امل فاش كتفكري؟ امل ياك ما ضرك شي حاجه؟ لا ما مريضاش. ياك مالها فريتا كتبغي شي واحد وانا ما عارفاش. شكون جات تسمعك ماما؟ انا اصلا ما عنديش مع هادشي. كلكم في الاول ما عندكمش مع هادشي، غير سبحان الله كيجي على غفله. ما غنتفاك معاك حتى تعاودي ليا كيفاش تحتي على هذا. شي واخا تموتي ما غاداش نعاود لك. نسي ميمه. امل امل مالك؟ والو والو عادي. واش في اختك كيفاش جات الكسوه؟ كي جاتني اولي نسري منيتك. الا لبستي هاد الكسوه كاع ما غتعذبي بابا الدار. هادشي الا ما حرمكش بابا من يوسف حتى هو. ما حنا على فالك اختي. الله يخليك حنان، ما تبقيش تجيبي لنا هادشي للدار. الا شافوا بابا غيبقى يغوت علينا. ومالنا اختي لهاد الهضره؟ جيت نعاون اختك وكنسمع هاد الهضره خيب عليها انت هادشي ناقص. ما بقى جيبكم حتى شي حاجه. حنان باقا ما شفتيش معايا شنو نلبس. قولي اختك معقده تشوف معاك. امام شنو نلبس؟ جبدي داك التيشيرت الابيض نشوفه. والله ما كنا عوالين. خالتي الحبيبه ديالي انا مشيت، فوق ما احتاجتيني وفي اي حاجه عيطي عليا. يعطيك رضا بنتي. لطيفه اش كدير عندكم هذه في الدار؟ صاحبه البنات كتجي مسكينه تونسهم، راك عارفه البنات عندهم الخروج بالحساب. بناتك الله يعمرهم الدار وجايبه لهم تحرميه تحصل الدار. لا حسن ايش كتقول؟ بحال اللي كتسمعي. واش ما عرفاش السمعه ديال هاد البنت في هاد الحومه؟ ما مخليه حتى واحد اللي ما عرفاتوش. راكي عارفه مها من شتك مها من شبهتك وانت عندك البنات. البنات ما قالوا لي على حتى شي حاجه الصراحه. شوف يا بنتي انا بغيت غير ننصحك، سمعتيني ولا لا؟ وبنيتك داخله على الزواج. عندك الحق. لطيفه الله يا بنيتي وجهي غالبني وما عرفت منين دارك الهضره. بغيت نطلبك واحد الطليبه وحشمانه منك. والله مرحبا ما بيناتناش الله يا ودي. واش غادي نقول لك؟ بغيتك تعطيني الفلوس ديال داك الطرز. والله ما كرهت ولكن راه الله غالب. عارفه اللي كاين. شوفي بنيتي حتى انا راه ما غاديش نحرجك، غتعطيني غير شي حاجه قليله 2500 درهم نسكت بها العيالات اللي عاونوني الله يرضي عليك. خليني نهضر مع المختار ونعيط لك. شتي راه وجهي غالبني كون ما تشنطش راه ما نجيش وما نقولكش عليهم. عارفه وحتى انت راه عارفه الخطبه جاتنا على غفله. والله ما بقينا عارفين الفلوس اللي من نعطيهم. والله يكمل بخير حتى انا راني قلت لك وجهي غالبني والغالب الله وفلوسي مشتة في كاع الديور. الله يزيد ويبارك. شربي انتي. لا لا والله ما قديت. أنا مشي شحال من دار خصني ندور عليها. فلوسي راكي عارفهم عند العيالات وخصني نمشي نجمعهم. يا بسم الله. والله يكمل بخير. امين. الله يجعل سعده احسن منها. والله يصوب لها دنيا واخره.